السلام عليكم، كيصبحتوا المشاهدين؟ وصباح الخير عليكم. تصبحوا في الربح ان شاء الله وفي الهناء وبزايد الرزق ان شاء الله، وكنتمنى لكم يوم طيب جدا. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد ال vlog اللي هو زوين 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 بزاف. وكما كتشوفوا شتي وصبحت اليوم واحد الجو غزال ما شاء الله، شتي وغزاله كطيح، وشوفوا تبارك الله الطبيعة كي دايرة. من بعد ما كطيح الشتا كتولي الطبيعة غزاله، والله يرحمنا والله يزيدنا ربي من رحمته. وهانتوما كتشوفوا راه الشتا كطيح ما شاء الله، واحد الجو لي غزال وواحد الهواء نقية نقية ما شاء الله. شوفوا تبارك الله الشتيوه اللي كطيح عندنا في مدينة فاس. واللي دابا بغيت نشارك معكم واحد ال vlog اللي هو زوين. بعد ما تقديت البارح من كارفور بغيت نشارك معكم التقديه ديالي ديال الشهر اللي تقديت هذا الشهر هذا ما شاء الله. وكاين البرومو، كاين اثمنه زوينة، كاين شي حاجة اللي دايرين فيها برومو مزيان، يعني حاجة كتاخدي معاها جوج ديال الحاجات. داكشي الصراحة زوين بزاف، بخصوص في هاد راس السنة كيديروا عروض زوينة بزاف. ودابا وهانتوما معايا. هانتوما كما كتشوفوا اول حاجة هذا الصويك الاول اللي خديت. اول حاجة خديت هذه سباكيتي. هانتوما كما كتشوفوا يعني كتاخدي جوج وحده بالمجان، يعني واحد العرض اللي هو زوين بزاف. هذه السفه هانتوما كتشوفوا تقريبا يعني كيلو ديال السفه 11 درهم فاصلة 66. خلوها معكم تشوفوها هانتوما، يعني السفه غزاله. دابا نشارك معكم، غادي نطيبها ان شاء الله بالدجاج والزبيب وداكشي اللي المهم. دابا نشاركها معكم الطياب اللي غنكون كنطيبها. هادو دانونات ديال ال vanille، شوفوا هادو ديال بنتي الصغيرة رميساء، خديت لها هادو. وهادو ديال البنات عاود الكبارين، هذا تفتح هانتوما كما كتشوفوا. هذا يعني كاينين واحد العروض اللي هي زوينة بزاف. الجبن راكم عارفين الساندويتشات، كنديروا الساندويتشات، كنديروا في اي حاجة كنحتاجوه هكذا. كيطيح اقتصادي بزاف، فيها 24 sachet 24، كيطيح فيها الثمن ديالو زوين هكذا ملي كناخذوه احسن ما كناخذو من الحبة. وكذلك عندي الجبن الاحمر، راكم عارفين العلاج كيتحتاج البيتزا ولا الكراتان ولا اي حاجة. المهم بغيتي ديري واحد المذاق، ها هو سميتو 95 غرام، 95 غرام. هانتوما كاين كاشير، يعني خديت انا هذا النوع هذا د لانشون، كيعجبني بزاف، كيعجب البنات. وكيبقى هادشي هذا ديال الوليدات ديال بيمويات، اختاروا كل واحد شنو اختار، وراهم كلاو عاد منهم هزوهم، قلت لهم خليني تنصور من بعد عاد ناكلهم، ولكني راكم عارفين الدراري هادشي. من بعد اسيدي كنحتاجو باش كنديرو كويس داتاي، كويس ديال القهوة. عندي اتاي، خديت جوج هادو ديال اتاي، وديال القهوة تا هو راني خديته، ما عرفتش راني حاطاه، ها هو هذا ديال راكم عارفين ديال القهوة، petit morceau ديال القهوة. كذلك خديت حتى هذا، راجلي كيعجبوه السكر خدانا، كنقول له، قلت له ناخذو غير بركة علينا، غير هذا غير ال morceau. قال لك انا غناخذ السكر، كيعجبني السكر. سنيده، راكم عارفين السنيده حتى هي كنحتاجوها للعصير، كنحتاجوها للقهوة، لاي حاجة. اتاي برومو الصراحة زوين، كيطيح رخيص هكذا، ما كتاخدي من الحبة هادو جوج كيطيحوا اقتصاديا. والمناديل، المناديل الورقية حتى هما يعني جامعينهم هكا في بلاستيكه ثلاثة بيهم، كيطيحوا اقتصاديا ورخاصين مزيانين. الثمن ديالهم وقيله الله اعلم الى 17 درهم، هادو ثلاثة بيهم 17 درهم، احسن ما كتاخدي كل حبه ب 10 دراهم ولا ب 9 دراهم. دابا غادي ننتقلوا ال fromage الوليدات، الفطور، ال goûter، الشوكولا بطبيعة الحال. خديت هذا النوع هذا سيرجيو، وكذلك الزيوت. الزيت كنحتاج 5 يطرو في الشهر، كتقدني 5 يطرو في الشهر، يعني كنخلط بها الزيت ديال البلدية، كنخلط بها زيت الزيتون، كنخلط بها شوية، والاخر كنحتاجو القليل فريت، يعني اي حاجة بغيت نقليوها كنحتاجها. يعني 5 يطرو كتقدني في الشهر. عندي البنيته صغيرة رميساء les couches، خديت لها هاد الباكيه هادي ديال les couches، ها هو. يعني هادي الصراحة ما كتكفينيش للشهر كامل، ولكن كناخذ لها كنزيد لها نص، يعني ملي كتقرب ديك 10 ايام التالية كنزيد لها نص. حاليا راه مازال عندي وحده، خديت لها وحده حتى لديك 10 ايام في الشهر ومازال فيها، وهذه زدتها باش ملي تسالى الاخرى عاود نبدا هذه. عندي يا لاله هذا لقيت فيه برومو غزال الصراحة، هذا حتى هو لقيت فيه برومو وقيله 18 درهم، لا اعلم الا ب 4 ولا 24 درهم. المهم راه عندي في بنات ثلاثة، mais اليوم باش يبانوا ثلاثة. ها هما كما كتشوفوا كل واحد والنكهه ديالو، زوينين بزاف وكيدوزوا، يعني غير وحده راه دوز لك الشهر، غير وحده تدوز الشهر. انا المهم كدوز لي الشهر، حيت عندي هادي، حيت ما كنستعملوش انا بزاف. عندي هذا خديته حتى هو ديال الماكينة اوتوماتيك، عفوا ديال la vaisselle، ديال la vaisselle. هذا كناخذو انا ديال la vaisselle، فيه 42 حبه، يعني غير حبه. انا غنوريكم كيفاش داير. هذا الصراحة كيخلي المعينات غزالين وهناتني. ها نتوما كي داير، ها شفتوه، غير حبه وحده كنديرها في la vaisselle، كتخرج المعينات هكذا كيلمعوا الصراحة فنه، فيها الملمع، فيها يعني هذا التويده ديالها، فيها هذا اللي كيخرج داك الزيوت وداك الدهون اللي كيكونوا في المعينات، والملمع اللي كيخلي الكويسات هكذا كيديروا صافي، والتسيد هذا اللي كينقي المعن. هذا باش انا قلت لكم هذا ما كنحتاجوش انا بزاف، يعني غير الا كانت شي حاجة الكوكوط، المقله الا ما درتهاش، المهم شي حاجة هكذا الا بقات خاصاني، الزويفات كنصبن به الزويفات صافي. المهم هذا سير حتى غنسى انا الشريان ديال التيد ديال الكوزينة. المهم هادو خديتهم، لقيت فيهم برومو خديتهم، قلت علاش لا، المهم ناخذوها هو تما صافي. وهادو هادي كتكمل لي الشهر و10 ايام، كندير بها شهر وديك 10 ايام 15 يوم على حسب، حيت راه فيها 42 حبه كدوز لي الصراحة صافي. من بعد خدينا لا التيد هذا ب 166 درهم، هذا 166 درهم لقيت فيه برومو اومو. هاد المرة خديت اومو، مضاريه دائما تناخذ اريال، ولكن كناخذ اريال، ولكن حسيت به انه كيكشف لي الحوايج بصراحة، شوية كيكشف لي الحوايج. ولكن دابا بغيت نبدل، لقيت عروض في هاد اومو كيشكروه بزاف مع هاد السائل، مع هذا السائل ديالو حتى هو غزال. هاد السائل هذا اللي عنده يعني السراول ديال الجين، سراول كحل ديال الجين، يعني كيخلي الالوان في اللون ديالها، ما كيغيرش الالوان نهائيا او كيبهتها او شي حاجة. ودايرين معاه هذا، دايرين معاه اتشي cadeau، هذا دايرين معاه cadeau. المهم هذا ب 166 درهم في 10 كيلو، 10 كيلو فيها. من بعد شنو مازال هذا حبوب الافطار، نسيت نوريه لكم. هذا حبوب الافطار، والو نجلاء قالت لك ما كان غير تاخدي لي حبوب الافطار، في الصباح ما كتبغيش تفطر، صافي كندير لها غير شوية مع حليبه زلافه كتاكلها على ما كتجي من المدرسة. هذا حبوب الافطار صافي. وعندنا المناديل الورقية ها هما ديال الحمام، كنستعملو في الحمام. كاينه 14 الحبة، وكيزيدوك 4 مجانا، يعني انت بحال كتخلصي 14 و4 كيزيدوها لك مجانا، يعني هذه كطيح اقتصادية احسن ما كناخذو غير هكذا بالبكيه الصغيرة صافي. وواحد الحاجة واحدة اخرى كنت غادي ننسى، لقيت عروض زوينة في كارفور ديال البالطوفات، هانتوما ديال البالطوفات هما مازال بالنميره ديالها. هذه خديتها لماما بصحتها وراحتها، هذه خديتها لها ليها، وهذه خديتها لراسي. ها هي، قولوا لنا كي جاوكم في les commentaires. ها هما هذه خديتها لراسي، زوينة، انا عجبتني بهذا اللوين هذا، كيعجبني هذا اللون بالخصوص، هذا الكرونه كيتعجبني هذا اللوين هذا، فيه الكرونه وفيه هذا اللوين هذا حتى هو rose مغلوق شي شوية، عجبتني. ايوا المهم هادشي اللي ما كان، وكنتمنى لكم مزيدا من العطاء ومزيدا من التألق المشاهدين ديالي الكرام، وكنبغيكم بزاف. وكانت هذه هي التقضيه ديالي المتواضعة ديال هذا الشهر هذا وصافي. وإلا كتبغيوني كما العادة، like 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 like، ودائما les commentaires الزوينين فضلا وليس امرا. المهم هداكشي كتبقى على حسب الرغبة ديالكم، وهادشي اللي كاين. ودائما اي حاجة خديتها غنشاركها معكم، الزوين والقبيح. المهم حنا دائما في هذه الحياة الا كاينه حاجات زوينين، كاينه حاجات قباحين، كاينه المهم. وكنتمنى من الله الخير للجميع، وهادشي اللي كاين. وبالسلامه عليكم للفيديو واحد اخر ان شاء الله. ودابا نخليكم هانتوما هادو الشيء اللي خديت.